السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير لكم فيديو جديد على ود الشعر. بزاف منا اللي كيطيح لهم شعريتو، دونك انا جيت نبارطاجي معكم تريتمون اللي عطاتني الديرماتو واللي انا نحاول نبارطاجيه معكم دابا. دونك بالنسبه للشعر ديجا خاصك تعرفي اختي واحد الحاجه، الشعر سي نورمال يطيح في اي وقت وفي اي، مثلا انت حملتي عرفي راسك بان غيطيح لك الشعر، داكور. دونك كنتي مستريسيه، كنتي خدامه وهذا وعندك ستريس في الخدمه، عرفي بان شعرك غادي يطيح لك، داكور. مثلا في شهر 9 كيطيح الشعر، كاينين فترات موسميه اللي كيطيح فيها الشعر، داكوغ. وكاين مثلا اللي تيكون مثلا عندك شي نقص عندك في شي ماده. اول حاجه خاصك تعرفي اختي قبل ما تبداي ان تريتمون خاصك ديري التحاليل تشوفي اش ناقصك. بارفو مثلا كتحسي بعياء، داكوغ، كتحسي بالعياء، كتحسي بزاف ديال الحوايج، دونك سورتو لا فاتيك، سورتو العيا، فخاصك ضروري اول حاجه ديري التحليله ديال الحديد ديال لو فير، وديري ديال الخزان ديال الحديد فيريتين دو فير، داكور، بلوس ديري ديال لا فيتامين دي. لا فيتامين دي الا كانت ناقصه عندك كوني اكيد انك غادي تحسي بواحد العيا انكرويابل، داكور. دونك خاصك ضروري مثلا تمشي سوا عند ان ميدسان جينيراليست، مي دو بريفيرونس تمشي عند ان ديرماتو الا بديتي لو تريتمون، ف دو بريفيرونس تمشي عند ان ديرماتو. وخاصك ديري عاوتاني الرابعه تحليله ديال الكواطر، حتى الكواطر حتى هو كيخليك تحس بواحد لافاتيك خطيره خطيره خطيره. وعندك عاوتاني خاصك ديري هذا، ديري هذا التحليله ديال لو تروبل هرمونال. لو تروبل هرمونال حتى هو كيخلي شعرك طايح طايح طايح، يقدر يدير لك لالوبيسي اندروجينيك، يعني شو يقولها صراحه نسيت عليها بالعربيه، والله الا نسيت عليها بالعربيه. المهم ما عليناش، اون فوا كدير هذوك التحليله كديهم للديرماتو كتشوف الا عندك اختي نقص في الحديد فخاصكي تشربي الحديد، داكور. خاصكي تاخدي ادويه ديال الحديد. غادي تقول لي لا ناخذ مثلا العدس، هذا خديه الا خدي العدس راه مفيد، راه نورمالمون او موان خاصك العدس مثلا تاكلو اون فوا بار 15 جور. بغيتي ديرو طايب سينو ديرو سالاد العدس، راه كاينين وصفات بزاف في اليوتيوب على ود العدس سالاد، داكور. سينو بالنسبه لهذا، بالنسبه للحديد عندك تاع ديفرون اللي تقدر تاخذو. دونك انا غادي نوريكم الدوايات اللي خرجت لي ديرماتو انا نبارطاجيو معاه. دونك عندك هاد نوفيرون، ها هو، داكور، هاد نوفيرون. دونك فيه لو بي 9 ياك، وعندك ليبوفير بلس اسيد فوليك، ها هو. بالنسبه للثمن دير 125 درهم، ها هو، ها نتوما باش تشوفوا. دونك ها نتوما انا راه باديه فيه، ها نتوما راه كيبان لكم خاوين، ها نتوما. دونك انا كنشارك معكم اي حاجه وكنوريكم بالدليل، انا ما كندير الاشهار الدواء، ما كندير اشهار الفارماسيين، انا كنوريك داكشي اللي مجربه وانا كناخذو. ها نتوما اي حاجه انا كنبارطاجيها معكم افيك لي زيبروف، ما كنعطيكمش داكشي من فراغ. دونك هذا دواء ديال الحديد، دونك انا كنشربو حاليا. نورمالمون خاصني ناخذ منه هذا 4 البواطات، داكوغ. يعني انا عندي صباح عشيه صباح وليل خاصني نشرب هذا الدواء. من بعد هذا الدواء دونك هذا عندي واحد اخر كومبليمون، ما عرفتش فين هو، ها هو. هذا البنات راه مزيان، انا كابس تري اكتيف، ها هو انا كابس، هذا راه داير ب 240 درهم لابواط. هذا سي ان كومبليمون اليمونتير،
شتا كومبليمون اليمونتير. دونك عندك اسيد انيمي سوفري بلس فير بلس فيتامين بي 6 بي 8 بي بي او pour les cheveux le cuir chevelu et les ongles. ها نتوما هذا راه فيه بزاف ديال لي فيتامين البنات، كتشرب وحده في الصباح. ها نتوما انا كنبارطاجي معكم كلشي باش ما تقولوش عاوتاني. ها راه مكتوبه فيه ان موا، عندك وحده الصباح وعندك بوندون 2 موا، يعني عندك لشهرين. هذا راه داير 240 درهم. دونك انا باديه في لابواط. ها نتوما باش ما تقولوش راني ما كنشربوش. ها هو. دونك اي حاجه كنعطيكم لو جوستيف كنبين لكم باني راه ديجا باديه. دونك ها هو داكوغ. دونك هذا سي ان كومبليمون اليمونتير فريمون كتحسوا البنات بان الشعر دي فريمون كتحس بان الفرق ديجا باش يبان لك، يعني خاصك ضروري تبدا لو تريتمون. وعندك هذا ديال الفيتامين دي. هذا الفيتامين دي انا بغيت ندير عليه فيديو راسو اللي عنده مشكل في لا فيتامين دي. دونك هذا نورمالمون فيه 3 داكوغ. ها هي ديجا مكتوبه فيها. هنا عندي كل 15 يوم ناخذ وحده، يعني باقي لي عاوتاني بواطه اخرى باش ناخذها. ها هي اللي عنده البنات نقص في الفيتامين دي راه الاطباء ميم هذا ان جينيراليست راه كيخرجوا لك دوكير. شتا دوكير فور. ها هو ها هي بالعربيه ديكير فور. شتا ها هي اللي عندها البنات النقص في الفيتامين دي كتاخذ. انا شحال هادي كانت خرجت لي واحد الطبيبه كانت قالت لي خدي كل وحده في كل وحده في الشهر. هنا دابا عندي كل وحده في 15 يوم. الفيتامين دي البنات راه فريمون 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 كينقص، كيخلي الشعر ناقص. انا بقات لي غير وحده. ها هي راه دايره بحال هكا، راه هي زيت. هذه كيفاش كتشرب نورمالمون كتشربيها سوا بوحديتها سوا كتخلطيها مع شويه الحليب دو بريفيرونس. الماء ما كنصحش بيه تشربها مع الماء، دو بريفيرونس تاخذها مع الحليب. ها هي اللي ناقصو هنا هادشي عمرت. بالنسبه للرشاشات انا نوريكم. كاين هاد نيوبتيد. ها هي نيوبتيد هادي. ها هي نيوبتيد لوسيون اونتي شوت. هادي دايره ب 400 درهم وشي حاجه البنات. ها هي ها لو تروك فيها 3 فلاكون. ها هي شتا. دونك ها هي انا باديه فيها، كتشديها كترشيها في شعرك داكوغ. دونك ها هي. وهذه الا كنتو تشريو البنات نتابعوا. مثلا انا مشيت للباغا باش ناخذها عطاتني بور اوم، هنا خاصك تاخدي بور فام. هذا هو لو سين ديال لي فام داكوغ. دونك كاينه هذه. ها هي راه كاينين فيها 3 رشاشات. انا راه وريتكم هذه راه انا باديه فيها. ها هي راه باينه مستعمله داكوغ. هاد نيوبتيد راه الدريات راه مزيانه حتى هيايا بوغ لي شوت. وكاين هاد لي زامبول. ها همايا شتو غادي نوريهم لكم. هانتوما ها لابواط. ها لابواط. دونك كتاخد هنا كتاخد امبول كدير غير نص بالليل، نص والغد لي كدير نص اخر، حيت هاد لامبول اصلا كبيره داكوغ. دونك ها هما ديجا مستعمله. راه باقيين عندي شي. ها هي الشعر هي خاويه. ها هي راه خاويه شتا. ها نتوما هادي راه ديجا مستعملاها وهادو راه باقيين عامرين داكوغ. دونك ها نتوما كتشوفوا. وكاين واحد لو تروك. ها هو صراحه او هنا راه باقي ليا شويه شتا. هاي هي. دونك كتشدها كنحلها وكندير حيت دابا النص. دابا منين كدير النص الا خليتها هنا غادي يتكفح ليك في الاخرى. دونك كنشدها كنديرها هنايا النص الاخر اللي غادي يبقى ليا الغد لي كنحل هادي وكنبقى ندير في شعري. دونك عندك نص كديرو داكوغ. دونك هادي سي بوريفان. هذا ديجا كانت خرجت لي واحد ديرمات اخرى. دونك ها هو تا هو داير بشي 400 اي كالك. ها هو بوريفان. ها هما لي زامبول ديالو. دونك باش تشوفوا. دونك كاينين هادو
بوغ ريكابيتولي. وكاينه هاد الرشاشه اللي كنوريكم، هادو هما الرشاشات اللي كنستعمل حاليا. كنت قبل بالنسبه لدوات العرب كنت كندير الزعتر لشعري، لو ستريس نورمالمون كيطيح لك شعرك، دونك كنت كندير الزعتر حتى هو بنات ديروه راه كينفخ للشعر. اللي ما يقدرش يستعمل مثلا هاد الادويه غاليه الله يحسن العوانيتو، دونك تقدري ديري البنات تعاوني بالزعتر او الثومه او البصله. الا كنتو محتاجين هذوك الوصفات فبنعاود نديرهم لكم. لامبورطون بالنسبه للشعر سي كو ما خاصكيش تستريساي، سا سي امبورطون انك تستريسا، راه فريمون سي راه فريمون حتى وجهك كيخسروا ليك بالحبوبيتو. من بعد دابا ندير لكم واحد ندير لكم على هذاك فيديو لا سميتها، من بعد ندير لكم على هاد فيديو، ها هو من بعد ندير لكم عليه فيديو. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للشعر. دونك حاول الواحد ما يستريسيش. الا كنتي حامله راه سي نورمال يطيح لك الشعر لان الهرمونات وهذا دونك الشعر كيبدا يطيح. الا كنتي عندك ستريس نورمال شعرك غادي يطيح. المرأة سبحان الله كائن حساسيته، اي حاجه كتاثر فيها، وهذا الشعر كيبغي العنايه بحال شي وريضه. هذا خاصك ديما تاغوزيها باش تقدي شعرك. بالنسبه للشعر مثلا تقدر بنات دير الحنه مثلا اللي ما شعرهاش صفر تعاون الحنه راه فريمون حلوه. الناس الدريات اللي شعرهم كحل فريمون سي فري كتنشف الشعر، ما غادي تعاوني بالزيوت، فهمتي؟ غادي تعاوني بالزيوت، راه الحنه راه فريمون امبيكابل. وعاوتاني لاغجيل هذاك الغسول راه فريمون كيرطب الزغبه وغزال حتى هو كنديرو انايا مره كنديرو الغسول، وكنديرو حتى اللحمي. حتى المره اخرى اللي بغى هذا نقدر ندير لكم فيديو اخرى على ود الغسول. كنتمنى هاد لا فيديو تعجبكم، ونتمنى نكون فدتكم شويه. اللي عنده شي تساؤل تخليه لي اون كومونتير لتحت، وبيان سور ما تنساوش الاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد، وتشجعوني بلي لايك ديالكم. وشكرا.